السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من قناة مع أدريان. طبعا زي ما انتم شايفين على الساحة بقى في ألعاب كتيرة قوي موجودة. أنا حاولت أدبق لكم لعبة من الألعاب الكتيرة اللي موجودة ديت، وطبعا مش معنى كده إن هي هتبقى أحسن لعبة فيهم كلهم أو هتبقى أوحش لعبة فيهم كلهم. هي هتبقى المميزة فيهم كلهم. مميزة عشان فيها تريكات جديدة مش موجودة في ألعاب تانية كتيرة. التريكات دي بتعجب اللعيبة اللي هم المحترفين أوي أوي أوي، لأنها بتساعدهم في إنهم يلعبوا بشكل أحسن وأسهل، وكمان بتخليهم إن هم يقدروا يلعبوا اللعبة بسلاسة. طبعا الألعاب بتاعت اليومين دول كلهم موجودة دلوقتي، هتبقى معظمهم يعني اللي فاتحين صيني واولد سكول والكلام ده كله. هي اللعبه ديت واخده حته من الاولد سكول على حته من النيو. اولد سكول في انها مش صعبه في الليفل اب، لا هي انها ديجري 10 ليفل 100. دي كده بالنسبه لنا اولد سكول، بس مش هتبقى اولد سكول قوي زي الالعاب التانية. السلك صعب فيها والجلد صعب فيها والكلام من ده، لا هي هتبقى عاديه وهتبقى السلك سهل. انا شايف اليونت يعني كده كده هنروح مع بعض نقرا ونخش اللعبه، نفتح البيتا ونبص بصه سريعه، واقول لكم على شويه حاجات واوريكم كمان الافاتارات اللي هي اللي موجوده فيها. انا بحب الافاتارات اللي فيها افكت، وديت اللعبه دي موجود فيها الافاتارات اللي فيها الافكت دي، وهنشوفها مع بعض. يلا بينا نروح على الاليت بي في بي عشان اشرح لكم كل حاجه فيه واقول لكم نظام اللعبه ايه، وبعد كده هنخش البيتا نشوف الافاتارات وتقول لي رايك. وما تنساش ان اللعبه ديت ان شاء الله اللي هينزلها من على القناه بتاعتي او من على الجروب هيبعت لي على الديسكورد بتاعي. هتلاقي الديسكورد بتاعي على الشاشه دلوقتي، تقدر تبعت لي وان شاء الله هنعمل جلد ونخش. وفي ريورد كويسه جدا جدا للناس اللي في الجلد معايا، مش اي حد وخلاص، او مش حد داخل كده فيقول لي انا شفت الفيديو فيلا اديني ريورد. لا، انت ان شاء الله انا هنزل اللعبه دي وهنعمل جلد. الناس اللي عايزه تخش الجلد معايا فدي هيبقى لها ريورد مننا لكل حبيب. يلا بينا نروح للإليت. دلوقتي ده المعلومات بتاع اللعبة. طبعا زي ما انتم شايفين وشفتوا في أول الفيديو إنها فاتحة البيتا يوم 16 والجراند هتبقى يوم 23 إن شاء الله. موجود في البيتا شوية حاجات كده زي السولو مودوسا والسرفايفر أرينا والجلد سرفايفر والفورتريس وور. كل الحاجات ديت هتقدر تكسب منها سلكات في السرفايفر، والميدوسا برضو سلكات، والجلد في الجلد برضو سلكات. والفورتريس بقى هيبقى 200 دولار كاش او 300 دولار سلك بتمنهم، يعني زي ما الجلد ماستر اللي هيكسب زي ما يختار. هننزل تحت ديت المعلومات الرئيسية، وزي ما انتم شايفين اللعبة هتبقى ليفل 100 أوروبي وصيني. وطبعا بالنسبة للصيني عامل 400، ده معناه ان انت كصيني هتقدر ترفع 4، فديت كده عامل بالانس قصاد الأوروبي. الصيني يقدر يسد طول ما هو رافع 4 حاجات. يعني تخيل مثلا لو هو رافع جلاف يقدر يرفع فورس فاير كولد او فورس فاير مثلا لايت، او مش هيرفع فورس خالص ويرفع كولد لايت فاير زي ما يحب. فطبعا دي تديله دفعة ان هو يقدر على الايميل الاوروبي ويبقى فيه بالانس. الريت بتاع اللعبة هيبقى صعب، انما الاكس بي سهل زي ما انتم شايفين 30%، فهتعلى على طول. البي سي ليميت في الجوب هيبقى 1، وفي التلفيل يبقى كاونتين. كمان الجلد هيبقى 24، وزي ما انت شايف الماكس بلس هيبقى بلس 12 نو ادفانس، يعني هيبقى 14 بالادفانس. الديفل هيبقى الماكس بتاعه 5. الفورتريس مفتوحة هتان وجنجان وباندت، وانا شايف ان ديت طبعا كتير، ان ناس كتير تقدر، في فرص كتيرة للجلدات كلها. المدينة الرئيسية هتبقى جنجان. طبعا البلاك ماركت مفتوح في اللعبة ديت، والماجيك بوب والكوستات. البيكي مقفول، متقدرش تقلب نقدر على حد.
كل ساعة بيجي لك السلك سورس اللي هو مصادر السلكات، بتيجي من اليونيك والمهمات والايفنتات والرانك بتاعك في اللعبة. ولما تعمل فوت في السيستم في الموقع اللي هو بتاع توب 10 توب 10 او توب 100، كمان يجي لك ساعة كل ساعة سلك. تمام. بتنزل اول ما تبدأ اللعبة بتنزل معاك الحاجات اللي على اليمين دي زي ما انت شايفين، رسالة تثبيت و11 ريفيرس و50 رسالة والكلام من ده. ننزل تحت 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 ايه ديت الحاجات الماكس بتاعها. زي ما انتم شايفين الماكس مش كبير قوي، كان في بعض الالعاب بتبقى كبير قوي وتيجي تغلط تشتري كمية كبيرة، ف ديت معقولة مش كبيرة قوي ولا صغيرة قوي، شغالة يعني. ننزل بقى على البلس وبطريقته من 1 ل3 هتبقى 100%، ويجي في 4.75، وبعد كده تقل تدريجيا زي ما انتم شايفين على الشاشة. الديفل ريت اعتقد انه كده يبقى مش صعب اوي، تقدر تجيبه +5، ودي حاجة كويسة ان كل الناس تبقى لابسة زي بعضها. زي ما انتم شايفين الاوتو كويب موجود بالطريقة ديت، تضغط على الريشة اللي فوق باللون الازرق ديت يلبسك الهدوم الجديدة. المدينة موجود بقى الموبس الليفل 100 عشان تعرف تليفل فين. الكونسو والسمر والكسندرية والداون كيف. تمام. والالكسندرية في المناطق ديت، كل ديت وحوش الليفل 100 تقدر تروح تلفل زي ما انت عايز، ومعمول مكان خاص للصيني في بغداد. كمان هيبقى للناس دي ريورد للناس اللي هتقدر في الجراند توصل ليفل 100. اول 8 هياخدوا 500 سلك وياخدوا تراي هارد تايتل، واول من بعد ال8 لحد ال16 400، ومن بعد ال17 لحد ال50 300، ومن ال51 لحد ال150 150 سلك، ومن ال151 لحد 300 بلاير هياخد 100 سلك. تمام. يلا بينا بقى تعالوا نخش على اللعبة من جوه، ونخش على التريكات اللي انا كنت قايلها لكم. طبعا زي ما انتم شايفين دي الحاجات اللي هي في البالانس بتاع الشاينيز الزيادة اللي هو بيقول عليها. طبعا الفيزيكال ديفنس كانت بتدي 11، هو مخليها 15. موريك هنا ان هو مزود 3 ابسوربيشن او 4 اجنور، وكمان عامل هنا سكيل زيادة في ضربة اللايت الماجيك لايت زي ما انتم شايفين مزودها عشان تقدر على الاكونت الاوروبي ما يبقاش الاكونت الاوروبي ياخد بفات، وبعد ما ياخد بفات يبقى كده خلاص يبقى خارق للطبيعة. هو محدد لنا الاكونتات الشاينيز والحاجات اللي هو عاملها فيها عشان يوريك ان انت لو انت بتحب الشاينيز تقدر تلعب شاينيز، ما تقولش لا ده مادام اللعبه فيها اوروبي يبقى كده خلاص الاوروبي معدي الناس باحساسه، يعني ما حدش هيقدر عليه. تمام. وكمان عامل في الوارلوك بالانس عشان طبعا الايميل الوارلوك لما بيبقى قوي جدا ما حدش يقدر عليه زي ما انتم عارفين. وعامل البارد بالانس، هو تقريبا عامل كل حاجه بالانس، مزود فيها شويه سيكه كده من عنده عشان يبقى ايه الحاجات اللي هو كان شايفها ضعيفه تبقى كده هي كويسه. يلا خش بقى ايه اللعبه عشان اوريكم التركايه اللي احنا كنا بنتكلم عليها والحاجات اللي هي إيه الافاتارات اللي فيها افكت. تعالى اول حاجه نشوف الافاتارات اللي فيها افكت، ودي صراحه انا حاببها جدا. هو حاطط الافاتارات اللي فيها افكت زي ما انتم شايفين، ده وده وده. طبعا في البيتا تقدر تشتري اي افاتار انت عايزه يا باشا، شيل يا باشا كله لو عايز. دي الافاتارات اللي هي فيها افكت وشكل جديد في نفس الوقت. تمام. هنلبسهم كلهم ويلا نشوفهم كده مع بعضينا. نعمل زوم. البس ده. شايف يا باشا؟ شايف الجمال؟ استنى كده ما اجيب لك الطقم كله. الهات اسم الطقم ده ايه طيب؟ جرين فيونكس. جرين فيونكس اهوت يا باشا. التاتش بتاع الجرين فيونكس. جرين فيونكس اهو. بص يا باشا، بص يا باشا الجمال.
شيل السلاح المعفن اللي أنا لسه منسيتوش ده. شايف ده طقم اهو، موجود طقم تاني ده برضه. شايفين الطقم؟ دي حاجات برضه من اللطقم، دي مش بتاعتي. شايفين؟ في الطقم اللي بعده. شايفين الجمال في اللطقم؟ انا بحب اللطقم اللي فيها افكتات عامة يعني. شايفين الطقم ده اسمه ايه؟ جولد فيونكس. استنى ما نجيب الافاتار بتاعي، الطاقية بتاعته كده عشان عجبني عجبني اوي اللون. اسمه ايه بقى؟ جولد فيونكس. الاتاتش بتاعه ارجوك جولد. الهات اهي يا باشا. اوعى جولدن سول، لا دي مش بتاعته. انا كده اتلخبطت، ثواني كده معايا. الهات جولد فيونكس، اسمها جولد اهي، هي دي. اوعى اوعى. شايف يا ولدي اللطقم؟ سيبك بقى من اللطقم وسيبك من كل حاجة. التركية اللي انا بقول لكم عليها ودي مهمة جدا جدا في بعض الالعاب، اللي هي ايه بقى؟ بص بص بص، هتضغط على دي وبعد كده سيتنج وبعد كده تختار يا باشا اوتو تايم. ياه على الجمال. بتقوم جاي كاتب اسم الايميل مثلا ديس جوست، واخد بالك، وتديله ايه، تقول له اوتو تارجت سبورت. يا خبر كده، خلاص يا باشا تعمل ستارت يمشي وراه. اي تيجي تضرب اي حد يضرب معاه. شوف الطقم ده برضه جماله، شوف الطقم ده يا جماله. الواد ده عامل طقم اوعى. فدي حركة جميلة جدا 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 جدا، اللي هي التارجت سبورت. هتجيبها ازاي عشان الناس اللي بتنسى؟ هتضغط على الرسمة دي اللي هي اكسس، بعد كده سيتنج وبعد كده تختار دي، تكتب هنا اسم الايميل، تمام، وبعد اسم الايميل تقوم جاي ايه، عامل علامة الصح. بعد ما تعمل علامة صح ممكن انت تحطها في الاف 5 بقى، اللي هو كل ما اف 5 تيجي هوبا تقوم جاي على طول عاملها. بس طبعا انا كاتب اسمي، لازم اكتب اسم حد تاني. الميل ده اسمه ايه؟ ده كده اكتب الميل ده عشان ما يطلعليش كلمة ماما اهو. اهو شفت؟ اوتو تارجت سبورت هاز بين تولد. كده تطفي اف 5. بص انت بقى، انت ظبطتها وخلاص. اف 5 كده انت فتحتها، تيجي تضرب الاكونت ده يضرب وانت تضرب، يقوم جاي هو متارجت على الوحش اللي هو هيضربه او الكاركتر اللي هي هتضربه. طبعا دي كويسه جدا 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 للوور وللبي في بي بارتي وللحاجات كتيره اللي هي الجماعيه ديت، بتبقى صراحه خرافيه خرافيه خرافيه. طبعا زي ما انت ما شفت الالي البي في بي وشفت البيتا، ما تنساش حاجه مهمه جدا، ان انت تعمل لايك على الفيديو، كمان اشتراك في القناه، وما تنساش تخش رابط الجروب بتاعي عشان دايما بنبقى موجودين وبنعمل فن جميل جدا، تقدر تخش وتنبسط معانا. شكرا، سلام عليكم.